السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غنحاولوا نخرجوا هاد التمرين ديال القوانين الإحصائية. غتحاولوا تبقاو معنا في هاد الفيديو هذا، لا يكون واحد شوية طويل نوعا ما لهذا، حيت حسنا نشرحو بزاف د الحوايج. دونك ليتس جو ات. اول حاجه نقراو التمرين ديالنا. نظرا لخصوصيتها المتجلية في نموها في الأوساط البسيطة وقدرتها الكبيرة على التكاثر، يعني شي حاجة كتكاثر لينا، شنو هي؟ نستعمل ذبابة الخل. يعني ذبابة الخل هي اللي غنحاولو ندرسو في هاد التمرين هذا كأداة تجريبية لتتبع انتقال صفات الوراثية. غنتبعو شي صفات ديالها يعني وراثية. لإبراز ذلك نقدم دراسات تجريبية. الدراسات اللي غنديرو باش نتبعو دوك الصفات شنو هما؟ غنكونو غير تزاوج بين صافي. هاد التزاوجات هما اللي غيكونو نتائج دراسة انتقال صفتين وراثيتين عند ذبابة الخل. انتقال صفتين يعني اش؟ يعني وجودات ثنائية، هادشي اللي كاين عند ذبابة الخل من أجل تتبع انتقال صفتي شكل العيون وشكل الأجنحة. يعني اش؟ عندنا جوج صفات اللي هما شكل العيون وشكل الأجنحة. مزيان، نقترح دراسة التزاوجات الآتية، يعني التزاوج الأول والتزاوج الثاني والتزاوج الثالث. التزاوج الأول شنو فيه؟ بين أنثى أجنحة عالية وعيون عالية. أول حاجة نكتبوها هادشي مزيان هنا. دونك بين أنثى أجنحة عالية وعيون عالية، ولا نديرو ليها هاد الرمز هذا أحسن. مزيان، أجنحة عالية وعيون عالية. دونك عندها الصفة والصفة. الذكر ديالنا شنو عندو؟ الذكر ديالنا عندو أجنحة أثرية وعيون مفصصة. أجنحة أثرية عيون مفصصة. مزيان، دونك عيون مفصصة وأجنحة أثرية. شنو عطانا اف ان كل افراد اجنحة عادية وعيون عادية، يعني كيشبهوا لمواتهم. يعني الام ديالهم شنو عندهم؟ الام ديالهم عنده اجنحة عادية وعيون عادية، وهنا افراد جيل اف ان عنده عادية وعيون عادية، يعني عندهم الصفات هادو: عيون عادية، أجنحة عادية. دونك هاد الصفات اللي عطاونا. دونك هذا هو اف ان 100%. أجنحة عادية وعيون عادية. مزيان، نمشيو نتبعو مازال. يلا، تزوج الثاني بين أنثى بالإف ان وذكر بأجنحة أثرية وعيون مفصصة. أول حاجة اللي بغيت نقولها في هاد الفيديو هذا، شوف كل تزاوج كيعطيك معلومة. حاول انت شوف، كل تزاوج كيعطيك معلومة. التزاوج الأول غالبا في التمارين كلشي شنو كيعطيك كيعطيك نوع الهجونة. اللي عندك، يعني واش كدرس ليا صفة واحدة ولا جوج صفات. الا كندرسو جوج صفات كيعطيك القانون الاول، واش هذيك السلالة اللي كدرس ليا واش سلالة نقية ولا غير نقية. مزيان، دونك بما ان تحقق القانون الاولي ندير كل افرادي اجنحة، يعني كل افرادي يعني نفس عندهم نفس الصفة، لهذا راه سلالة نقية. مزيان، اش نقصدو سلالة نقية؟ يعني يعني متشابهة للاقتران. مزيان، ماشي مختلفة للاقتران. يعني على على بي على بي مو اي حاجة سي. التزاوج تاعنا شنو؟ ثالث حاجة اللي كنشوفو هي في التزاوج الاول كنشوفو واش المورثة مرتبطة بالجنس ولا غير مرتبطة بالجنس. واش مرتبطة بالجنس ولا غير مرتبطة بالجنس. هنا الا ما تحققش لي القانون الاولي ماندل راه كنعرفها انها غير مرتبطة بالجنس. وشنو الحاجة اللي كتاكد ليا عاوتاني غير مرتبطة بالجنس؟ كتاكد ليا انه كيعطيك الذكور كيعطيك صفر. الذكور عندهم واحد الصفة والإناث عندهم واحد الصفة، يعني كيميزوا لك ديك الصفة بين الذكور والإناث. الإناث عندهم صفة والذكور عندهم صفة. إلا شتي لي هاد القضية ديال أنه بين الذكور عندهم صفة والإناث عندهم صفة، فراه عرف أن الموارثة مرتبطة بالجنس. في أي تمرين كنقولك، في أي تمرين بلا ما كتقول لي توزيع الصفات حسب الجنس، لهذا فالموارثة مرتبطة بالجنس. هنا ما كاينش. دونك ثلاث حوايج اللي كيقولها لينا:
التزاوج الاول كيقول لنا واش نوع الصفه اللي كان النوع الوجه اللي كندرسو كان السلاله نقيه ولا غير نقيه، واش المورثه مرتبطه بالجنس ولا غير مرتبطه بالجنس. نمشيو للتزاوج الثاني. التزاوج الثاني شنو كيعطينا واش المورثه مرتبطتين ولا مستقلتين. مرتبطتان شنو النسب اللي خاص يحصل عليها هي 9 على 16، 6 على 16، 3 على 16، 1 على 16. بالنسبه للمرتبطتين فخاص نتلاقى لي اش مظاهر ابويه كبر من مظاهر جهه التركيب. اش اللي خاص نعرف صافي بوان فينال. التزاوج الثالث امتى كيعطيو التزاوج الثالث؟ الا باش لو شي حاجه في التزاوج الثاني كيعطيو التزاوج الثالث. ولا قضيه اخرى وهي انه كيعطي مثلا كيقول لك زوج فلاح هادي وهادي. علاش؟ غير كيبغي يختبر داك التزاوج ديالو واش يعطي هاد النتيجه اللي باغي هو في التمرين اللي كان مراد انه يحصل عليها. مزيان. الوغ دابا فهمنا لاصوص ديال الوراثه القوانين الاحصائيه والوراثه بشكل عام. يعني لاصوص ديال هاد القوانين الاحصائيه كيفاش كنديرو ليهم. باش التزاوج الثاني بين انثى من اف 1 وذكر، يعني اف 1 شتو هذا اللي شتو ياك بطبيعه الحال، وهذا وانت من هنا وذكر باجنحه عيون فصاصه. يعني الذكر اللي كان عندنا هنا وما باش لينا الصفات ديالو هنا. اش نقول على داك الذكر اللي زوجناه مع واحد الانثى والصفات ديال الذكر ما بانوش لينا. يعني كنقول ليه شنو ببساطه كنقول ليه انه ثنائي التناحي، يعني الصفات ديالو متنحي ما بانوش. يعني زوجنا اف ام ثنائي التناحي. هذا الزواج هذا كنسموه زواج راجع. عطا التزاوج جيل اف 2. لاحظ معايا التزاوج اللي عطاو هنا. عطاو هنا اش 48.5 48.5. لاحظ معايا كنشوف نسب كبيرة على نسب صغيرة. نسب كبيرة ونسب صغيرة. النسب كبيرة باش كتفكرني باش يعني مظاهر أبوية ومظاهر جهة تركيب. ياك نتأكد من هذه المعلومة اللي أنا عندي واللي استخلصتها من الدرس واللي قريتها أنا في الدرس. شنو هي؟ من أفراد بأجنحة عادية وعيون عادية. لاحظ معايا مزيان. هاهي اف شنو كان عنده؟ أجنحة عادية وعيون عادية. هاهي كتلاقى هنا أفراد أجنحة تانية وعيون مفصصة. هنا شنو؟ هو الذكر. هذاك قلنا هذاك لو بيغ يعني الأب اللي ثنائي التناحي هو أجنحة تانية وعيون مفصصة. هاو هادو كيبقاو مظاهر جديدة التركيب. التمرين صافي باين يعني هادو شنو يعني هادو مرتبطة، يعني مورثة كندرسو حنا المورثتين مرتبطتين. مزيان. قالك هنا فسر التزاوج الأول والثاني مساهمة شبكة التزاوج. يعني هداك الشي اللي قلناه كله غنحاولو نفسروه. دونك التزاوج الثاني نحاولو نقولوه اللي هو اف ان مع بي زد. دونك بي جدو هو هذا أجنحة أثرية وعيون مفصصة. اف ان سير عيون عادية أجنحة عادية. سير اف ان شنو هو هذا؟ هو أجنحة. مزيان. شنو عطانا هنا؟ عطانا نسب. مزيان. دوك النسب 48.5 48.5 5. لاحظ معايا مزيان. دونك هنا دابا غنجاوب هاد الخطوط هادي تعاوني. هاد الحاجة اللي قلت هنا غادي تعاوني بزاف ديال الأمور تعاوني فيها. دونك حاولنا نزيد الضوء. دونك نمشيو للتمرين ديالنا اللي قلناه. دونك اول سؤال قالت التزاوج الاول. ندرس انتقال. ندرس
انتقال صفتين. انتقال صفتين: شكل العيون وشكل أجنحة. إذن الأمر يتعلق بوجود ثنائية. بوان فينا. غنمشيو قول لي واش تحقق القانون الاول اللي ماندير ما تحققش. شنو كان عندنا هنا؟ لاحظ معايا مزيان. اف ان كلهم لهم اجنحه عاديه وعيون عاديه. كنقول ليه هنا تحقق قانون اول لمانديل. اذن اباء من سلاله نقيه. بوان فينا. رجع ستر. شنو كنذكر الثالث حاجه؟ كنقول ليه واش شكون الصفه السائده وشكون الصفه اللي متناحيه. هاو شوف معايا مزيان. هاد الصفه هادي بانت لي هنا والصفه هادي بانت لي هنا، يعني هادو متناحيين. شنو خاصني الرموز. الرموز ملي كنجيبهم من التمرين ديالي. لاحظ معايا مزيان هنا. ها هي الرموز الحالية مسؤول عن شكل أجنحة في جي بلس في حال سيادة. هاو يعني هذه هي مرسلة في جي بلس، وهاد أجنحة ياك هو في حال سيادة، هو في جي في حالة متناحية. هي في جي في حالة متناحية. في جي. غنمشيو للحالي المسؤول عن شكل العيون بي. مسؤول عن شكل العيون في ال في حال سيادة. ال كبيرة في حال سيادة. شكل العيون ايوا. والاخرى اللي هو عيون فاصلة ال صغيرة. صافي هادشي اللي عندنا. هادشي اللي كاين. دونك هادي في جي بلس وهادي ال. داكشي اللي غنقول ليه هنا. سيادة الحليل المسؤول عن شكل أجنحة في جي بلس. سيادة الحالي المسؤول عن شكل الأجنحة. سيادة الحالي المسؤول عن شكل الأجنحة في جي بلس زائد هنا ماذا شكل الأجنحة مالا عادية. شكل أجنحة عادية في جي بلس زائد على الحليل المسؤول عن شكل الأجنحة في جي شكل الأجنحة أثرية كندير الرمز ديالو اللي هو في جي متناحي. كنوقف كنمشي للاخر. سيادة الحليل المسؤول عن ماذا؟ أنا ذكرنا هنا شكل الأجنحة، أنا نذكر شكل العيون. شكل العيون ايش؟ ال كبيرة. شكل العيون عادية ال كبيرة. سيد الحالي مسؤول عن شكل العيون عادية ال زائد سيد الحالي زائد على الحليل. سائد على من؟ على الحليل هذا المسؤول على شكل العيون
مفصصة ال صغيرة متناحية. نقطة رجع سطر. دونك هاني فسرت ليه التزاوج الاول شنو فهمت منو انايا. دونك شنو كيبقى لي؟ كيبقى لي تفسير سي فغي، ولا خليت تفسير سي فغي من بعد ياك. غنمشيو التزاوج الثاني. التزاوج الثاني ولا من الاحسن دير لي تفسير سي فغي ونعني الاخر. دونك هكا كيكون التمرين ديالنا. تفسير سي فغي التزاوج الاول. مزيان. الوغ التزاوج الاول شنو كنديرو فيه؟ تسير بغيت التزاوج الاول شنو كنديرو فيه؟ دونك عندنا اباء. شوف نقدر نديرو غير بي ان و بي دو. امتى كنديرو بحال هكا هاد الرموز هادو هذا وهكا؟ امتى لابد خاصك المهم بغيت ديرها دير هنا، بغيت ديرها دير هنا. امتى لابد توسيل زمن خاص ديرها هنا، يعني ما كاينش اختيار عليك. الا كانت مورثه مرتبطه بالجنس هنا خاصك تميز بين الذكور بوحدهم والاناث بوحدهم. وما في الحاله العاديه تقدر دير الاناث ولا الذكور نفس الحاجه، ديرها ما ديرهاش، ولكن بزز منك دير هذا الا كان عندك مورثه مرتبطه بالجنس. مزيان. دونك حنا نكتفيو غير بي ان بي دو. دونك بي ان شنو عنده؟ ها هي بي ان عنده عيون عاديه واجنحه عاديه. عيون عاديه شنو هنا؟ اباء ياك. اباء هنا مظاهر خارجيه. مظاهر خارجيه شنو فيها؟ لاحظ معايا مزيان شنو كيف مظاهر خارجيه. عندنا في جي بلس و ال كبيره، عندنا في جي ال صغيره. هاي هذا ما بانش، هادو ما بانوش. اللي بانو هما الصفات هادو، الصفات هما اللي بانو، وهي في جي بلس و ال، وانا في جي و ال صغيره صافي. ال صغيره. يلا سير. هنا نمط وراثي. نمط وراثي بما ان الاباء من سلالة نقية يعني نفس متشابه الاقتران. يعني ايش؟ وندير لهم وراثة مرتبطتين ياك. في جي بلس ال كبيرة. هنا واحد الحاجة غايقول لي دونك من الاحسن انني ايش؟ من الاحسن ندير ليه شنو تستنتج من التزاوج الاول التزاوج الثاني عاد اللي تستفسر. علاش؟ حيت هنا المصحح فاجئ يقول وهذا كيفاش عرف ان موارث مرتبطتين. دونك لهذا نحاولوا نفسروا لي نقولوا لي قبل. مزيان. تمشى غير بالمنطق، دير بحال شي واحد صاحبك يوريك الدرس، تقول ليه تمشي بحال كيوريك الدرس غيكتب لك هنا وتقول ليه هاد اللقطه هادي انا فهمتهاش، كيفاش انت جيتي هنا وكتبتي لي هاد القضيه هادي. مزيان. لهذا غنحاولوا احنا درنا التزاوج الاول غنمشيو للتزاوج الثاني. التزاوج الثاني هو فاش تفسر لي ان راه مرتبطتين مرتبطتين باش هنا ما يتلفش، انا المصحح ما يتلفش يقول هذا راس قالها لي انا، قال لي قبل علمني قبل انهما مرتبطتين. مزيان. هكا تمشى بحالك مع التمرين وما يكون غير الخير ان شاء الله. واحد الحاجه اللي بغيت نوريكم هاد الدراري. شوف بالنسبه لنا هذو مظاهر ابويه قلناهم وهذه مظاهر جديد التركيب ياك. هاد المظاهر الابويه شوف معايا الا جمعتي هاد النسب كاملين غيعطينا 100%. غيعطينا 100% ياك. هاد الجوج هادو الا جمعناهم غيعطينا 97. كيمثلنا 97%. هادو كيمثلنا فقط 3%. هادو 97% 3% الا جمعتهم جوج كيعطينا 100%. مزيان. في التمرين بعد التمارين الاخرين ما يعطيكش بحال هاد النسب، يعطيك مثلا اعداد عدد. مبغيتش تخلي داك العدد تحولو للنسبه. باش تحولو للنسبه هوريك كيفاش تحولو للنسبه. ها هو كان عندك باش تحول شي حاجه نسبه
شنو كدير؟ كتشد داك العدد ديالك غضربو ليا في 100 وتقسمو ليا على المجموع. هادي هي القاعدة جينيرال باش توصلوا للنسبة، حيت اذا كان عندك عدد خاصك توصل للنسبة صافي. ديما في السيونس في القوانين الإحصائية حاول يعطيني دوك الحاجات عطيهم لي وداك القيم عطيهم لي على شكل نسب باش كنفهم انايا، واش 50% 60% باش كنفهم، حيت الاعداد كيبقاو غير اعداد، النسب اللي كتحكم ليا باش كيعطيني واحد النظرة عامة وشاملة. مزيان. الوغ سي نبداو التمرين ديالنا. ندرس ولا كنقول لها شنو استخدم هنا اف ان وهذا والذكر هذا ذكر متناحي يعني اف ان مع ذكر متناحي يعني تزاوج راجع. اش اللي نقول عليه هنا؟ نقول ليه تم تزاوج فرد من اف ان مع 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 فرد ثنائي تناحي إذن نحن أمام تزاوج راجع. صافي نقطة رجع ستار. عاد كنقول لي دابا هادو كنقول لي هاد اللعيبة استنتجت هادي واستنتجت هادي فسر لي هادي. جيل اف دو أعطى شنو عطى جيل اف دو؟ جيل اف دو أعطى نسبا نسب 97% مظاهر أبوية و3% مظاهر جديدة التركيب. مزيان. هنا في مظاهر جديدة التركيب. إذن نحن أمام دراسة مورثتين. هكا كيفاش كيكون التحليل ديالنا؟ دراسة مورثتين بوان فينال رجع ستار. ساه شي استنتج دابا يمكن ليا ندوز لهنا. فهمتو؟ عاد كتقول تفسير سي بغيتو هداكشي اللي غنكتب هنا راه هو هذا. دابا كنقول لي هادي منظومة الوراثي. دونك في جي بلس ال كمل على هذا. هنا في جي و ال صغيرة عطينا في جي ال صغيرة. ما تخديش بلاصة لهذا نبقى هنا ياك. هنا الأمشاج شنو عطينا؟ أمشاج لا عطينا ماشي واحد اللي هو في جي بلس ال كبيرة نفس الحاجة مع هذاك الآخر عطينا اش؟ عطينا في جي ال صغيرة. نديرو واحد البويضة عطينا اش؟ النمط الوراثي ديالها غيكون اش؟ في جي بلس ال كبيرة على في جي ال صغيرة. لا عطينا في جي بلس ال كبيرة حيت هذا سائد، هادو سائدين اف ان 100%. دونك هذا ديال التزاوج الاول. نمشيو مع التزاوج الثاني. لاحظ معايا التزاوج الثاني شنو يكون فيه. تفسير سي فغي. التزاوج
التزاوج الثاني. مزيان. هاد التفسير تيبغي التزاوج الثاني شنو غيكون فيه؟ غيكون فيه بطبيعة الحال اف ان و بي دو، داكشي اللي قلنا، فرد من اف ان وفرد من ثنائي التناحي. اف ان شنو كان عندنا فيه؟ كان عندنا فيه هو هذا، هو في جي في ال، هاهو داكشي اللي قلنا عندنا في اف ان في جي ال بلس هادو اش. دونك هادو هما الاباء، هادو مظاهر خارجية. دونك عندنا هنا في جي ال صغيرة. تقول اليوم درتي حتى حاجة، نفس الحاجة اللي درتي هنا درتيها هنا، معايا هنا لا كاين اختلاف. هذا راه هذا متشابه الاقتران، هذا مختلف الاقتران، ها هو شتيه هو هذا مختلف الاقتران، النمط ديالو مختلف الاقتران. يعني النمط الوراثي اللي هو في جي بلس ال، في جي ال صغيرة، وهنا عطينا اش؟ عطينا في جي ال صغيرة، في جي ال صغيرة. دونك هنا نديرو اش؟ باقي مازال مدرناش واحد الحاجة اللي هي، دونك هادي كنزودها وكاين هكا امشاج. امشاج ديالي هما اش؟ هي في جي بلس، كنديرو هذا مع هذا، هذا مع هذا نفس حاجة، هذا مع هذا، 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 صافي. في جي بلس مع ال، ياك فاصلة هنا، في جي بلس مع ال صغيرة، ياك. المهم حاولوا ما تصطفونش بحال هكا، الا تسحبوا مصحح راه نتوما غالطين، حاولوا ديروهم في سطر واحد، سطر واحد، فهمتوا؟ خديت بلاصة نديرهم هنا في جي ال صغيرة، في جي ال كبيرة. انا عطينا ماشي واحد اللي هو اش؟ في جي ال صغيرة. مزيان. انظر شبكة تزاوج. دونك ديما داك اللي كاين هنا اللي عنده هذا كنديرو هنا. مزيان. اللي عنده ماشي واحد كنديرو هنا، و في جي ال صغيرة. هنا لاحظ معايا مزيان. دونك عندنا 4 الامشاج، اماشيج و اماشيج. دونك هادي عندنا اش؟ عندنا في جي بلس ال صغيرة، في جي بلس ال كبيرة، في جي ال كبيرة، في جي ال صغيرة. عطينا اش؟ في جي بلس ال صغيرة، في جي ال صغيرة اللي هي في جي بلس ال صغيرة. هنا عطينا في جي بلس ال كبيرة، في جي ال صغيرة. لا عطينا في جي بلس ال كبيرة. هنا في جي ال كبيرة ال صغيرة، عطينا في جي ال كبيرة. هنا في جي كنديرو على في جي الكبيرة على في جي ال صغيرة، عطينا في جي الكبيرة. دونك هنا كاين خلاط، خاصنا نديرو هنا ال صغيرة، ياك ال صغيرة ال صغيرة. حيت علاش هي ال صغيرة وهي مدرناهاش، فهمتي؟ ال صغيرة وهادي ال كبيرة فقط. وصافي كنديرو النسب، كنحطو حداهم النسب. هادو شحال مظاهر ديما مظاهر الابوية كنحطو حداها النسب. هادو النسب ديالها اللي هي 48.5 وهادي 48.5 وهادي اللي هي 5% و1.5%. انا درت ليها واحد الشيء شبكة تزاوج. شنو باغي مازال؟ باغي شنو؟
دونك التزاوج الثالث بين ذكر من اف 1 وانثى من اجنحه اثريه. دونك باش نشوفوا هادشي اللي قال لنا هنا. التزاوج الثالث، التزاوج الثالث شنو فيه؟ قال لك بين ذكر من اف 1 وانثى من اجنحه اثريه. ذكر من اف 1 يعني هاد الذكر هذا مالو اف 1، اف 1 اللي هو اف 1 اللي هو عيون. المهم بلا ما نكتبوه نيت في الواتساب باش ما نتقاش الفيديو اكثر من هكا. سير سير شنو عطانا؟ اف 1 اوف ا اللي كنعرفو وانت الاجنحه التاليه عيون مفصصه. عطا تزوج جيل اف 2 بريم. 50% من افراد ذات اجنحه عاديه وعيون عاديه. 50% افراد ذات اجنحه يستجيبون لمسمى شبكه التزاوج. يعني نش ندير التزاوج الثالث مبغيتش نقولوا لي فيه شي معطيات اخرين. شنو المعطيات اللي باقي لنا؟ ما كاين حتى معطى نعطولي. قلنا ليه مرتبطه قلنا ليه شحال حاجه قلناها ليه. ما يقدرش في الاول يكونوا مرتبطتين غير يكونوا مثلا غير مرتبطتين بالجنس وفي التزاوج الثالث يكونوا مرتبطتين بالجنس. ما يمكنش، فهمتوا؟ داكشي اللي تسنجناه قلنا ليه. دونك تيبقى لي غير التفسير سي فغي اللي قلناه. التفسير سي فغي كيبقى لي غير التفسير سي فغي. التزاوج الثالث، فهمت الثالث يعني اش يعني ذكر هنا وانثى هنا. دونك هما الآباء. مظاهر خارجية. دونك الآباء شنو عند الذكر؟ عنده اف ان. اف ان قلنا عيون عادية في جي بلس ال كبيرة. وانت شنو عندها؟ هاد الاشلم التنحي، هادو هرمون التنحي اللي كنعقلنا عليهم هما في جي ال صغيرة. سير عطا تزوج جيل اف دو بريم. ايه سير مالو هاد اف دو بريم. 50% من افراد ذات الاجنحة عادية وعيون عادية، و50% أجنحة. دونك 50% كيشبهو هادي و50% كيشبهو لهادي. زين معطاناش التزاوج الثالث مستعمل شبكة التزاوج. مظاهر خارجية. مزيان. واش كيبقى لنا نمط الوراثي. دونك النمط الوراثي ديال شنو هذا كان عندنا؟ شوف شرح معايا مزيان. قالنا اف ا وانت اف ا. هادي اف ا من الاحسن نديرو اف ا ونديرو بي زين اللي بالك ديال هكا اللي بالك انت حر. انت حر، ولكن من الاحسن ما نديرهمش حتى يختلفوا الرموز. سير بحالك. دونك ولكن غير باش نتابع ولكن دير بالقلم الرصاص بحال هكا باش يبان لك شنو كاين وصافي. دونك اف ان جيت لقينا فيه راه هو في جي مختلف الاقتران، هو في جي ال صغيره. وهذا بما انه ثنائي التناحي اللي هو في جي ال صغيره في جي ال صغيره. دونك مظاهر خارج النمط الوراثي العام. تقول لي غير يخرج لك نفس حاجه مع التزاوج الثاني. لو خاصنا نرد البال تاع انايا ياك رد البال شويه. دونك في ذات القضيه هنا ذات هنا ياك. لاحظ معايا نفس حاجه. شوف النمط الوراثي هكا نفس حاجه ياك. حيدو الوراق باش ما يتلفوناش. دونك شنو خاصني ندير؟ شوف شنو كان دوك ديما عيني كنوصل هنا وديما عيني على هاد شنو خرج ليهم. 50% افراد ذات اجنحه عاديه وعين عاديه، يعني 50% مالهم 50%. يعني
أجنحة عادية وعيون عادية. أجنحة يعني صفات السائدين، هادو هما خاص يكونوا في جي بلس ال كبيرة. مزيان. و50% أفراد الأجنحة التالية عيون فاصلة، يعني 50% مالهم 50% في جي ال صغيرة. دونك الطريقة، شوف إلا طبقت الطريقة الأولى غنحصل على درت هاديك اللعيبة ديال يعني التخليط، درت التخليط غنحصل على هاد 4 الأمشاج ياك. إلا مدرتش هاد التخليط هذا، درت كل واحد بوحدو، يعني هذا ماشي، يعني هذا ماشيش بوحدو وهذا ماشيش بوحدو، درت لي هكا مدرتش التخليط، درت هكا صافي غنحصل على 2 أمشاج وهذا ماشي واحد. داكشي اللي غندير. دونك كاين جوج طرق، اللي كاين جوج طرق. الا درت بحال هاد الطريقه غنحصل في هاد التهاجم، وهادشي ما كيشابهش هادشي. يعني مثلا واش تقولي واش داك النتائج ديال التزاوج الثالث هما نتائج ديال التزاوج الثاني؟ راه ماشي هما. يعني الطريقه خاصني نختلفها. الطريقه اللي نختلف انايا في التمرين. دونك في التمرين شنو غندير؟ كاين ناخذ هذا ماشي الاول وماشي الثاني صافي. داكشي اللي غنديرو حنا هنا ياك. يجي شي واحد في كومونتير يقول لي ما فهمتش، ماشي الاول ماشي الثاني، في جي ال صغيره ياك. نحطو هذا هنا وهذا يعطينا في جي ال صغيره. دونك انظر شبكه تزاوج. عندي شبكه تزاوج ديما قلت لكم اللي فيه الشماشج واحد كنخليه هنا، هو في جي ال صغيره، واللي عندهم جوج امشاج جوج امشاج فيما فوق كنحطوهم هنا. في جي ال صغيره عطينا ماذا؟ في جي ال صغيره على في جي ال صغيره كيعطينا في جي ال صغيره. المهم حاولوا على الخط، رانا كنحاول نزرب لكم. جيت قاديت لكم رانا نوصل في ساعه هنا ولا ما عرفت شحال. في جي بلس ال غتعطينا في جي بلس ال على في جي ال صغيره. اش كيعطينا هذا؟ في جي بلس ال كبيره. لاحظ معايا، شتي هاد الطريقه درت انا، شتي هاد الطريقه درت عطاتني هاد الامشاج. هاد الامشاج هو ديال هذا وهذا ديال هذا. دونك انا ساليت التمرين ديالي واش اللي باغيين هما شي كاين. دونك التمرين تاع 20 سالينا. الدراري نتلاقاو في التمرين 24 التمرين الاخرين اللي جايين اخرين ان شاء الله.